السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم تاني في موضوعنا اللي احنا بنتكلم فيه في فيديوهات كتيرة وعديدة، لأن من الواضح إن الموضوع دوت بيهم كتير أوي من الناس اللي طبعا عندهم مشاكل في الموضوع اللي خاص بالإنتربول. قضايا الانتربول هي أو بيسموها في القانون قضايا تسليم المجرمين. قضية حساسيتها ومشكلتها الأساسية في إن هي أولا قضية بتيجي مفاجأة. ممكن الشخص اللي مطلوب تسليمه ما يكونش عنده خلفية بإن هو فعلا عنده قضية موجودة في دولة تانية. ومشكلتها التانية بإن هي ممكن تحصل للشخص في أي بلد هو موجود فيها في العالم. وصلتني طبعا في أسئلة غاية في الدقة أنا بحاول إن أنا أجاوب عليها، وفي أسئلة معادة ومكررة أنا بحاول إني أدمجها كلها في بعضها وأجاوب عليها. وفي ناس ساعات بتطلب مني لدرجة إني اكتب لنا وبعت لنا. طبعا يا جماعة يعني الفيديوهات ديت أنا بعملها نوع من المشاركة مع زملائي المحامين في محاولة تثقيف الناس بثقافة قانونية تكون عندهم، عشان يكونوا عندهم علم بحقوقهم، ايه هي الواجبات اللي عليهم تجاه القانون، ايه هي حقوقهم قصاد جهات التحقيق لما يجي يتحقق معاه في قضية ممكن يكون في بلد أجنبي لا بيعرف لغتها ولا بيعرف قانونها ولا عنده خلفية على إن هو يتصرف إزاي في الوقت ده. فبالله عليكم يعني مسألة إن أنا أكتب وأبعت لكم أو أقعد أجاوب بصفحات كاملة، ده يعني هيكون في الحقيقة يعني لود عليا كتير قوي، حمل كبير عليا، ومش هقدر إن أنا أوفيه عشان أكون واضح معاكم. أنا يعني بهيب وبطلب من كل واحد عنده قضية، يا جماعة لازم مكتب محاماة هو اللي يتولى لكم الموضوع. مش هتقدر انك انت تخلص الموضوع بنفسك، لانها من القضايا اللي الدفوع القانونية فيها حساسة جدا. والدفوع القانونية لما تتاخد في البداية امام النيابة العامة او جهات التحقيق بتبقى مهمة قوي قبل ما تتحل المحكمة. فالموضوع يعني مش مسألة اني لا انا ممكن اخلص الموضوع بنفسي او انا ممكن اسأل حد ويقول لي عليه واعمل بالسؤال اللي هو بيقوله. لا، المسألة يعني بتحتاج لحد بروفيشنال محامي، وكمان مش كل المحامين بيشتغلوا في الموضوع دوت، محامين اللي هم عندهم فكرة بقضايا الانتربول. في بعض الأسئلة اللي جاتني واختار منهم عدد يعني محدد بحيث ان الكل يستفاد من هذه الإجابة. حد بيقول لي ايه هي حقوقي امام جهات التحقيق لو انا تم القبض عليا والطلب تسليمي لدولة طالبة التسليم. حقوق، اولا اللي مطلوب تسليمه زي ما احنا سبق ووضحنا قبل كده ما اسموش متهم. هو مش متهم بالفعل، يعني هو مش متهم وبنقول عليه اني عليه اتهام يجب ان هو يمتثل فيه للتحقيق. هو اسمه المطلوب تسليمه. المطلوب تسليمه، هو مش متهم. هو في الدولة دي هو مجرد وديعة موجودة لحين تسليمه إلى جهة التحقيق في الدولة اللي هي طالبة التسليم، وفقا للاتهام اللي بيجي في ملف الاسترداد. الملف اللي بيبقى مطلوب التسليم عليه أي شخص اسمه ملف الاسترداد، وده بيجي من الدولة طالبة التسليم إلى الدولة المطلوب منها التسليم بالطرق الدبلوماسية، أي عن طريق وزارة الخارجية. وزارة العدل في الدولة طالبة التسليم بتسلم الملف لوزارة الخارجية، والسفارة القائمة في هذه الدولة هي بتسلم ملف التسليم للنيابة العامة، وفقا طبعا كل ده لقانون التعاون القضائي الدولي اللي هو موقع ومتفق عليه ما بين الدول. طيب، أنا
مطلوب تسليمي وتم القبض عليا في احد المطارات او في اي دوله كانت، مش لازم يكون في مطار، ومثلت امام جهه التحقيق، من حقي الاتي اجابه بقى على السؤال ايه هي حقوقي. اول حاجه من حقي ان انا التزم الصمت، ما اجاوبش على اي سؤال لحين لما يجي المحامي بتاعي ويكون حاضر معايا التحقيق بتاعي، دي واحده. اتنين، من حقي ان انا اطلع على الملف اللي بيسالني فيه رئيس النيابه المحقق. لو سمحت، هو ده صورة الملف اللي انا موجود هنا علشان يتحقق معايا فيه؟ ايوه، طب انا عاوز اطلع عليه. من حقك انك انت تقول ان كل ما جاء في هذا الملف انا ما عنديش علم بيه. من حقك انك انت تقول ان كل ما جاء في هذا الملف هو وهمي وكيدي ومدسوس عليا. من حقك كمان انك انت تقول ان كل ما جاء في هذا الملف هو اضطهاد سياسي. من حقك انك انت تقول ان كل ما جاء في هذا الملف هو اضطهاد ديني. من حقك تقول ان قضية القتل اللي انا مطلوب التسليم على اساسها مفيش اصلا قضية قتل، ومفيش اصلا ضحية، ولم تتخذ اجراءات التحقيق في البلد الطالبة التسليم، وان كل الملف التسليم دوت اللي جاني هو ملوش اي اساس والهدف بيه تعطيلي. بس لابد ان يكون هذا الكلام حينما يثبت في محضر التحقيق، وخلي بالكم معايا من الكلام ده عشان هي دي بقى الايه، دقائق الامور اللي هي بتفصل معانا في الاحكام اللي احنا بناخدها في قضايا تسليم المجرمين. لما تدي الدفوع ديت، اولا صمم ان هي تتثبت في محضر التحقيق، دي واحد. اتنين، اتكلم مع رئيس النيابه المحقق وقول له بشكل واضح انا عندي استعداد ان انا احط لسعادتك مستندات بتاكد صحه اقوالي دي وصحه افادتي دي. انا مش بتكلم كلام كده موصل وخلاص. تقعد مع المحامي بتاعك وتفهمه من ايه تو زد ايه الموضوع. ومن حقك كمان بالمناسبه يعني انك انت تقول ايوه انا مطلوب، الدوله دي طالبه تسليمي، ايوه انا عاوز اتسلم، يلا خليهم يجيبوا لي التيكت، تذكره السفر، وانا على استعداد بان انا يتم تسليمي. انتوا تعرفوا ان في بعض الدول لما الشخص نفسه بيقول ايوه انا عاوز يتم تسليمي ما بتجيبش حتى ملف الاسترداد اصلا، وبتستخسر ان هي تجيب له تيكت عشان تسافر على حسابها. فطبعا هذا النوع من القضايا باعتبار ان هو بياخد الصفه الدوليه، صفه الانتربول الدولي، وان هي بيدخل فيها يعني لا اخفى عليكم برضو بعض المسائل اللي هي من الممكن ان نقول عليها بشكل واضح هي تحايل على القانون، في سبيل ان انا خلاص انا هنغص حياه واحد قاعد في دوله مستقر وبيشتغل شغلانه كويسه هو واهله واسرته، وانا جبت له قنبله حطيتها له اسمها ملف استرداد. كل ما يجي يسافر في حته يلاقي نفسه واقف قدام مكان وجوازات، لا انت عليك نشره حمراء، لا تعالى اتحط في التوقيف، حتى لو معلوش نشره حمراء انت عليك نشره زرقاء اللي هي جمع معلومات، ويكونوا في الجوازات قبل ما يعدي من الجوازات بالساعه وبالساعتين وبالثلاثه وممكن بيوم كامل. طبعا مساله يعني مزعجه للغايه، من القضايا المزعجه للغايه. وبعدين تلاقي ايه؟ يعني مثلا من ضمن القضايا اللي انا صادفتها قضيه قتل في دوله ما ومطلوب التسليم على اساسها، ونفاجأ بان الممثل الدبلوماسي، مفيش داعي ان انا اقول وضعه ايه الدبلوماسي، يعني ممثل الدبلوماسي بتاع الدوله جاي لنا المكتب وبيكلمني يقول لنا يا جماعه انتوا ما تتطفوش على الشخص ده عشان بصراحه يعني احنا طالبينه في دولتنا وده متاقب لجرائم، ثم نكتشف بعد كده بانه على خلاف سياسي مع الدوله ومضطهد سياسيا وله حزب معارض ومسائل بالشكل دوت، والدوله طبعا عاوزه تستلمه على اساس ان هي بقى ايه تتصرف معاه سياسيا ولا تعتقله ولا تتم تصفيته جسديا ايا كان.
طبعا ممكن يتعمل ملف زي ما احنا قلنا في فيديوهاتنا قبل كده، ممكن ملف وهمي من لا شيء، بس في حد عنده عداوة مع حد، والتاني دوت يعني يملك من وسائل التواصل والاتصال ما يملك زي ما بنقول. فخلي بالكم، اولا خلي بالك من ان هي دي حقوقك، ان كل كلمة انت هتقولها قدام النيابة العامة هتحاسب عليها وهتسجل ضدك او لصالحك. دي حاجة. الحاجة التانية، كل كلمة هتقولها في تحقيق النيابة هتستفيد بيه قدام محكمة الاستئناف إذا نظر هذا الطلب أمام أو أحالته مع النيابة لمحكمة الاستئناف منعقد في غرفة المشورة. في الحالة دي أنت محتاج إنك أنت تستعين بمحامي متخصص في قضايا الانتربول، يقدر إن هو يدلي بدفوعه ودفاعه ومرافعته الشفوية قدام محكمة الاستئناف. بتيجي محكمة الاستئناف تقول إيه؟ تبص طبعا في الملف من A to Z. وهنا في نقطة لازم أوضحها. مين اللي له حضور بقى هنا قدام محكمة الاستئناف؟ المطلوب تسليمه ومحاميه والنيابة العامة والمحكمة طبعا. طيب إذا كان في واحد لممثل الدولة اللي طالبة التسليم ليس لها حضور ولا يجوز حضوره بأي حال من الأحوال. دي حاجة. الحاجة التانية، المرافعة الشفوية أمام محكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشورة لنظر طلب التسليم من المسائل المهمة للغاية في مثل هذا النوع من القضايا. طبعا لأن أنت النهارده لو حكمت المحكمة بوجوب تسليمك، خلاص يعني أصبحت أنت خسرت درجة مهمة جدا من درجات التقاضي. في خلال 30 يوم تقدر إنك أنت تعمل طعن بالنقض أو بالتمييز، ثم ملف القضية يتنقل فين؟ يتنقل لمحكمة التمييز، المحكمة العليا. في محكمة التمييز بقى عندك برضه مرافعة، ولابد ان الطعن بتاعك يكون شامل على كافة القصور والاسباب اللي جاءت في حيثيات حكم التسليم. يعني لما تيجي محكمة الاستئناف وتقول ايوه وجوب تسليمه ولا موافقة على تسليمه، يبقى في الحالة ديت انت تحت اجراء انك انت قدامك الطعن في خلال 30 يوم. وهذا الطعن اللي هيتعمل لابد من حضور محاميك قدام محكمة التمييز، ولابد ان يكون محامي مقبولا امام محكمة التمييز وله حق في المرافعة قدام محكمة التمييز، يوضح محكمة التمييز كل القصور اللي جه في حكم محكمة الاستئناف. طب انا لو جيت ولقيت ان الحكم طلع لمصلحتي في محكمة الاستئناف ومحكمة الاستئناف قالت رفض التسليم، النيابة العامة لا حق ان هي تستأنف، ولا يجوز غلق هذا الملف الا بعد فوات مواعيد استئناف النيابة العامة. والنيابة العامة لما تستأنف لابد انك انت تطلع على الاسباب التي بنت عليها النيابة العامة استئنافها. شوفوا بقى التفاصيل دي مهمة جدا. التفاصيل دي في ناس كتير قوي ما عندهاش خلفية بيها، وللأسف قانونيين. تفاصيل غاية في الأهمية. يبقى تطلع على استئناف اللي بنت عليه النيابة العامة أسبابها، ولابد انك انت تجهز مذكرة بالدفاع ضد هذا الطعن اللي اجرته النيابة العامة على اساس ان هي تطعن على الحكم اللي التسليم. طيب خلينا ماشيين مع بعض واحدة واحدة. جت النيابة العامة هنا وعملت الطعن بتاعها، وامام محكمة
التمييز جت نقضت الحكم. يعني ايه نقضت الحكم؟ عشان الناس اللي هم مش قانونيين، نقضت الحكم يعني رجعت الحكم تاني الى لنظره في دائرة استئناف تانية منقوضا، يعني في خلل في هذا الحكم لابد ان يتم تعديله امام دائرة اخرى من دوائر محكمة الاستئناف. يعني القضية سيتم نظرها من جديد امام محكمة استئناف بداية تانية. هنا بقى لابد انك انت تفحص وتمحص الاسباب التي بنى عليها حكم تمييز هذا الطعن. يعني لازم تشوف هل محكمة التمييز اتكلمت في مسائل شكلية فاتت على محكمة الاستئناف أو فاتت على النيابة العامة، ولا هل محكمة التمييز اتكلمت في مسائل موضوعية، ولا هل محكمة التمييز اتكلمت في موضوعات خاصة بنوع الاتفاقية التي تحكم هذا الطلب الخاص بالتسليم؟ هل هي اتفاقية ثنائية ولا اتفاقية جماعية، ولا هل هي وفقا لمبدأ المعاملة بالمثل، ولا هل هي مفيش أي اتفاقيات خالص؟ ممكن. ولا في حتى مبدأ تعامل مسلم؟ ممكن. طب النيابة هتسلم على أي أساس؟ مفيش أساس تسلم عليه. الحاجات دي كلها بتشوفها كويس قوي محكمة التمييز. طيب رجع الطعن لمحكمة الاستئناف، ومحكمة الاستئناف ادت حكم ضدي بوجوب التسليم. يبقى من المفروض ان انت المرة دي بقى هتعمل طاعة امام محكمة التمييز برضه، بس منك انت، يعني هتبقى انت الطاعن. وهنا محكمة التمييز هي اللي بتتصدى بنفسها بقى، ما بترجعش تاني خلاص. محكمة التمييز في الحالة دي ايه؟ هي اللي بتتصدى بنفسها لهذا الطلب، بتقول بقى وجوب التسليم ولا رفض التسليم. خدت بالكم يا جماعة؟ مسائل غاية في الدقة وغاية في الاحترافية. عشان كده بنقول بان الملفات دي ملفات مش سهلة. الملفات دي ملفات يعني قنبلة موقوتة موجودة في ايدك، لازم انك انت تتعامل معاها على هذا الاساس، ولازم يكون الموكلك صاحب هذا الموضوع فاهم الكلام ده كويس وفاهم الجهد اللي بيتم ده كويس. مش اي كلام، مواضيع مش بسيطة ومش سهلة، والتفاصيل فيها مهمة، والاجراءات فيها مهمة، والبحث فيها مهم جدا، والمرافعة الشفوية فيها اهمهم. ما ينفعش اروح ارمي مذكرة كده عند المحكمة واقول له انا بطلب رفض التسليم وامشي. لا، مفيش الكلام من ده. المحكمة اللي قاعدة لازم تفهم، لازم تفهم الراجل ده ايه، مضطهد سياسيا، مضطهد دينيا، الراجل دوت عنده ناس بيحاولوا يعني ينغصوا عليه حياته، الراجل ده مجرم فعلا، جايز عنده فعلا جريمة موجودة، الراجل دوت على خلاف سياسي مع رئيس هذه الدولة ورئيس حكومة هذه الدولة، أو كان وزير سابق وكان له رأي سياسي، أو كان يحمل جنسية مثلا ديانة أو مذهب مختلف عن هذه المذاهب اللي هو التعصب الديني. كل المسائل دي ليها اعتبار مهم جدا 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 أمام المحكمة، ولكي تطمئن المحكمة بأن هذا الشخص المطلوب تسليمه في خطر، هنا المحكمة بتقف وبتقول لا، هذا الشخص إذا تم تسليمه هيتم تصفيته جسديا، أو هيتم اغتياله، أو هيتم يعني اعتقاله، أو مسائل بهذا الشكل تقف. فهو مسألة هامة جدا.
خلينا برضو نكمل ونقول سؤال تاني لأحد الأشخاص. بيقول: هل أنا أقدر بمجرد إخلاء سبيلي غلق ملف التسليم؟ سؤال كويس. يعني إيه؟ يعني واحد تم القبض عليه في قضية تسليم مجرمين، قضية انتربول يعني، وبعدين النيابة العامة لقت إن مفيش جدوى من حبسه احتياطيا فأخلت سبيله. هل بعد ما يتم إخلاء سبيله في الحالة دي أنا المفروض إن أستلم يعني جوازي إذا كان محجوز جوازي، أو يتم شيل التعميم اللي موجود عليا أو مسائل من دي؟ لا، مش شرط. بياخد الموضوع وقت شوية عقبال ما تشوف النيابة العامة هل فعلا في ملف جاي اللي هي طلبته من الدولة، طلبت التسليم، ولا مش جاي، ولا وضع هذا الملف فيه ايه، ومشكلته ازاي، وايه اللي هيحصل فيه، والحاجات دي كلها. في سؤال تاني: هل ممكن ان يتم اخلاء سبيلي في قضية تسليم مجرمين بكفالة مالية؟ نعم. إذا كان موضوع القضية المطلوب التسليم عليها يعني بيخش فيه مسائل مالية وبهذا الشكل، ففي الغالب النيابة العامة بتطلب إخلاء السبيل، ممكن بجوازات سفر وكفالة مالية، وممكن بكفالة مالية فقط بتعمل عليه منع من السفر، أو ممكن بجواز سفر فقط، على حسب كل قضية. وهنا أنا عاوز أقول حاجة يعني رجاءً: في حد معتقد ان كل ملف تسليم مجرمين او كل قضية انتربول شبه التانية؟ يا جماعة لا، الكلام ده مش صحيح. احنا بس بنتكلم في ايه هو اغلبية القواعد اللي بيتم عليها هذا الموضوع، اغلبية القواعد او اغلبية الاجراءات اللي بتتم ايه، ولكن مش كل ملف شبه التاني خالص. حتى وان كانت نفس القضية بس في بلد مختلفة ممكن تكون مش شبهها، الاجراءات مختلفه والجنسيات مختلفه، والدوله اللي طلبت التسليم ممكن تكون ما عندهاش اتفاقيه مع الدوله الثانيه. يعني مش بالضروره يكون كل موضوع هو متفق مع الموضوع الثاني، او حصل اجراء في هذا الموضوع يعني لابد ان يكون يحصل فيه الناحيه الثانيه. لا، مش يعني ممكن يحصل بس مش بالضروره هو لابد ان يتم. عاوز اقول لكم ان هذه النوعيه من الاجراءات القضائيه نوعيه يعني فيها حاجات ما تتلحقش، فيها اجراءات وطلبات ودفوع اذا لم يتم دفعها وقيدها في محضر التحقيق امام النيابه العامه ما اقدرش اعملها قدام محكمه الاستئناف مثلا يعني، او اذا ما تمتش قدام محكمه الاستئناف ما اقدرش اعملها قدام محكمه التمييز. فيعني لابد احنا مهتمين وبنتكلم كتير قوي في المساله اللي خاصه بالانتربول وتسليم المجرمين ده. يعني انا مش عاوز اقول لكم آلاف الرسائل والإيميلات والمكالمات الصوتية والمكالمات النصية والرسائل النصية بتجيني، ومعتقدين ان الموضوع ممكن ينتهي بجملة على الواتساب في موبايل. لا يا جماعة، انا ممكن بس اوجهك اقول لك يعني خد الطريق دوت عشان في نهايته هتوصل اللي انت عاوزه، عشان ما تسلكش طريق تاني وتلاقي في نهايته في حتة تانية خالص. انما تحتاج الى حد متخصص يكون موجود معاك عشان يمشي معاك هذا الطريق. انما الموضوع مش بكلمتين هيخلص، ولازم تبقى انت فاهم يعني ايه نشره حمراء من نشره زرقاء من نشره برتقالي من نشره صفراء. كل دي نشرات مختلفه عن بعضها، وبتختلف كمان في الدول، وبتختلف في علاقات الدول مع بعضها، وبتختلف في جنسيه الشخص، وبتختلف في نوع الجريمه، وبتختلف اذا كانت الجريمه ديت محكم عليها ومعاقب عليها في الدوله المطلوب منها التسليم ولا مش معاقب عليها. وبتختلف حتى في سن المطلوب تسليمه. يعني كل دي مسائل يا جماعه. اللي بيتعب اللي بيجي له صداع بيروح للدكتور،
واللي بيحس ان يعني عظمه بيوجعه بيروح لواحد بتاع عظام، مش هحس انا عظمي بيوجعني اروح لواحد بتاع بطنه يعني المسائل دي يعني مسائل لوجيك، مسائل بديهيه، المفروض ان تكونوا انتوا عندكم خلفيه بيها. على كل حال انا دايما نصيحتي ليكم يعني ادي العيش لخبازينه زي ما احنا بنقول عليها في مصر في المثل بتاعنا. مهم جدا انكم انتوا تتجهوا اتجاه صحيح في اللي يشيل الملف بتاعكم عشان يوصلكم لبر الامان. وارجو ان انا اكون يعني جاوبت على يعني اغلبيه الاسئله اللي كنتوا بعتوها لي. واذا كان في حاجه تانية هنتقابل تاني في فيديوهات تانية وهنتكلم بتفاصيل دقيقه مش كل الناس عندها خلفيه بيها وتعرفها. شكرا جزيلا ليكم وبتمنى لكم السعادة، وبشكركم من كل قلبي على التعاون على القناة الخاصة بينا بعدد المشاركات الجميلة والتعليقات اللي أنا في الحقيقة بتديني دفعة كبيرة قوي بإني أنا أكمل معاكم بقلب مفتوح. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.